إخواني وأخواتي قال البرت أينشتاين مرة شيئان لا حدود لهما الكون والجهل البشري ولو أضاف عليهما ثالثا ما أبعد والجشع البشري الجشع والشح جشع هو طمع ورغب لا نهاية له في التملك يقابله شح وامساك لا نهايه له. لو كان لابن ادم واد من ذهب لتمنى اليه واديا ثانيا. ولو كان له هذا الوادي الثاني لتمنى ايضا ثالثا ولا يملا جوف ابن ادم الا التراب كما قال المعصوم عليه الصلاه والسلام، جشع عجيب لا نهايه له. وفي المقابل قل لو انتم تملكون خزائن رحمه ربي اذا لامسكتم خشيه الانفاق، شح لا نهايه له. إذن هذان أمران أيها الإخوة، لابد أن يثلثا بهذا الأمر الثالث. جشع ابن آدم وشحه، والعياذ بالله، وهما متلازمان. الجشع شحيح، أيها الإخوة، والشحيح جشع، والعياذ بالله. ولذلك، شوف السياق القرآني عجيب جدا. جاءت آيات الإنفاق ولتها آيات الربا، أيها الإخوة، هو هذا. لا علاج لهذا الجشع. لهذا الرغب الذي لا يشبع ولا يرتوي الا بان يبسط الانسان يده وان يسعد بما خوله الله من نعمه ويسعد من حوله الانفاق والله تبارك وتعالى يخلف خيرا على هؤلاء المنفقين يخلف عليهم يعني اخير افضل مما اعطوا باستمرار هو هذا لماذا اقول هذا في هذه الايام اخواني واخواتي اعتقد اننا جميعا نتابع بقلق وبوجل وبتخوف ايضا علينا وعلى ابنائنا وذرياتنا الاخبار من هنا وهناك والتقارير والوثائقيات والتحليلات اشياء كثيره جدا الان تدور حول العالم تنذر بحرب ثالثه والعياذ بالله شيء عجيب وكانهم بثق فجاه في حس العوام في حس الناس العام لكن لدى الخبراء والمختصين من رجال السياسه والاقتصاد وحتى من المفكرين العظام، لا هذا كان واضحا على الاقل في الربع الاخير من القرن العشرين، وكتبت كتابات كثيره فرنسيه وانجليزيه وغير ذلك، تنذر بان القرن الحادي والعشرين سيكون الاكثر وحشيه. هكذا كتب مفكرون كبار ايها الاخوه، وخبراء مختصون بعمق في هذه المسائل، سيكون الاكثر وحشيه. في حين ظن السذج ربما من امثالنا أن القضاء على الكتلة الشيوعية كتلة الشر، المحور الأحمر هذا، الشر الأكبر، هكذا كان يصور، سيجعل العالم أكثر استقرارا وأكثر سلاما، لم يحدث هذا لسنة واحدة في السنة التي قضت فيها الكتلة الشيوعية بالضربة أيها الأخوة القاضية أو بالسكتة القلبية لأنها ماتت تقريبا بسكتة قلبية، طب كل شيء انتهى كل شيء هكذا على حين غرة غزت الولايات المتحدة الأمريكية العراق في نفس السنة 1991 غزتها دمرتها دمرت المشافي والمدارس والشوارع البنى التحتية عموماً أيها الإخوة ثم أعقبت هذا الحصار الغزو الظالم بحصار امتد أيها الإخوة لسنوات طويلة بقية فترة بوش الأب وأيضاً إيه دورات كلينتون الرئيس بيل كلينتون مات من جرائها أكثر من نصف مليون طفل عراقي ما في حليب ما في غذاء ما في دواء وطبعا في التلفزيون نحن راينا هذا حين قيل لوزيره الخارجيه الامريكيه في وقتها او ابانها مادلين اولبرايت يعني هذا الثمن باهظ جدا جدا هل يستحق الامر قالت يستحق يستحق نصف مليون لا شيء نصف مليون صرصار عربي نصف مليون صرصار غبار بشري اه ايها الاخوه ممن عودت المشاهد الهوليودية الحس والمخيال العالمي والامريكي خصوصا على انهم ليسوا اكثر من غبار بشري. ياتيك ريمبو ياتيك العرب يسموه رامبو ياتيك الريمبو هذا البطل العظيم سلفستر ستالون هذا يقتل مئات من اجل ان ينقذ مثلا اي رهينه. طب هذه المئات ما ذنبها؟ غبار بشري. اه؟ سقوط الصقر الاسود ولا مش عارف ايه في الصومال نفس الشيء الناس يخضع عليها كانها غبار بشري. حتى سينما متوحشه. الذي يكتب هذا السيناريو والذي يمثل هذا الشيء هناك مزاج او مخيال متوحش ايها الاخوه، يدرب الخيال على ان يكون مريضا ولا انسانيا، لا يعتبر الانسان، لا يحترم قيمه الانسان من حيث هو، كانه ليس الانسان الابيض الغربي، وبالذات ليس الانسان الامريكي. العجيب ايها الاخوه اننا الان كما قلت لكم على اعتاب ربما كارثه يقول المختصون، لا اتحدث عن محللي اخبار.. ولا عن صحفيين درجة ثالثة لا المختصون أيها الإخوة بالذات من الاقتصاد ثم بعض الساسة ربما لم تشهدها البشرية في طول تاريخها عجيب نحن أمام كارثة لم تشهدها البشرية طوال تاريخها ما الحكاية كيف لماذا ما الذي يجري ما الذي يجري وما الذي سيجري طبعا أيها الإخوة أتكلم هذا الكلام وأشعر كما يشعر غيري من المتابعين بان معظم البشر على ظهر الكوكب منومون هم لا يفهمون هذا لا يشعرون به ابدا لان الاخبار نفسها هذه الاخبار التي تشكل قاعده وعيهم وسقف الوعي حتى لديهم للاسف سقف الوعي في القضايا السياسيه والاقتصاديه وفي كل شيء هذه الاخبار ابدا لا تسمح لهم بان يلامسوا هذه المسائل الشديده الحساسيه لا تسمح لهم ولذلك ايها الاخوه قبل اكثر من ثلاث أربع قرن تقريبا كتب الاقتصاد الكبير ويصح أن نسميه فيلسوف حتى الاقتصاد جون ماينرد كنز صاحب الكنزية الطريقة المشهورة في الاقتصاد المنهج الشهير جدا كتب ولذلك يمكن للحكومة ويقصد الحكومة الأمريكية أن تقوم بسرقة ثروات الشعب بسرية بالغة دون أن يشعروا وبحيث لا يمكن إلا ربما لواحد في المليون أن يفهم ما يجري تسرق مستقبلك عرقك جهودك مستقبل أبنائك أه؟ وبناتك دون أن تشعر أنت بدك تكون واحد في المليون عشان تفهم واحد في المليون أنا يعني في أمريكا كل حوالي أربعمية فقط فهمين كارثة رهيبة هذا إنجاز أن يستمر في عهد جون ماينرد كينز لا يسوق فضيحة فضيحة أن يستمر في عهد النت السوشيال ميديا واليوتيوب وتويتر والفيسبوك لماذا هذه وسائل خطيره جدا جدا وهذه من رحمه الله تبارك وتعالى تسمح بان تتعمم الحقيقه بسرعه البرق من يفهم عليه ان يتكلم وكل من يصله الفهم عليه ان يعمم وبالتالي يمكن يمكن لا ندري لكن ينبغي ان يبادر هؤلاء الناس في الشرق والغرب وهذه معركه البشريه معركه العالم كله أن يبادروا إلى إقامة سدود يبادرون بها الطوفان. الطوفان سيجتث الأخضر واليابس، يعني يمكن لجميعنا وليس إيه؟ لبعضنا، يعني يمكن لجميعنا أن نستيقظ غدا ونحن فقراء مملقون، ليس عندنا ما نأكل وما نشرب. حتقول لي مخزن أنا ثلاثة مليون ولا شيء، تضيع كلها في لحظة. كل شيء انتهي حتقول لي عندي عقار، عندي كذا، من يشتري؟ من يتأجر؟ انتهى. إلى أن يتعدل الميزان، الله أعلم يتعدل في 20 في 30 في 50 سنة، أه، يمكن أن تستفيد من عقارك هذا. انتبهوا، شيء خطير جدا. أنا مخزن بالين، بالدينار الكويتي، بالدينار مش، ما ينفعش. كل العملات ستنهار لأنها مربوطة بالدولار. فما القضية؟ أريد أن أبسط أيها الأخوة، أبدأ منذ البدايات بتبسيط شديد جدا جدا. قبل ألوف السنين كان البشر يتقايضون السلع والأشياء مقايضةً. أنا أعطيك مثلاً كيلا يعني كيلو جرام كيلا من الجبن وانت تعطيني ايه ربع كيلو ايه من العسل مثلا هذه القضيه غير عمليه ولذلك لم تستمر كثيرا غير عمليه احيانا ليس لدي الا الجبن وانت لا ترغب في الجبن وانا ارغب في العسل ماذا افعل وغير عمليه ايضا من ناحيه ميكانيكيه ومن ناحيه لوجستيه عندك ألف خروف و آلاف راس مش عارف ايه بقر كيف تنقلها كيف تعمل عمليه يعني حتى لوجستيه صعبه أحد الأذكياء أحد العباقرة والإنسان عبقري من حيثه قال لا لماذا لا نقايض كل شيء بالذهب؟ الذهب موجود وهو نادر نادر جدا لا يمكن تزويره، لا يمكن تزييفه وبحمد الله تبارك وتعالى كل خرافات وأوهام آه السيميائيين تعرفون السيميا قبل ما يكون هناك كيمياء كيمستري يعني كان في آه السيمياء هذه حلم كان يدغدغ خيال البشر الفقراء والأغنياء أن يصنعوا الذهب المركبات من عناصر أخرى كل هذا فشل كل هذا فشل ملوك طبعا وأباطرة أرادوا هذا ودفعوا تكاليف باهظة جدا كل هذا يفشل بفضل الله أنه يفشل الذهب فقط يتولد أيها الإخوة من انفجار السوبر نوفا المستعرات العظمى هذا لا يتولد هكذا وهذا من حكمة الله هذا العبقري الأول قال يمكن أن نقايض كل شيء بالذهب والذهب عملي لا يزيف لا يزور سهل حمله بكثير أنت يمكن أن تشتري ألف رأس خروف يعني بكمية ذهب تحملها في جيبك عملية ممتازة وتستطيع بالذهب الذي أخذته أن تشتري ما توجد أيضا من الآخر والثالث والرابع والخامس ممتاز هذه بداية الإيه؟ بداية المال النقدي أيها الإخوة بداية المال النقدي جميل بعد ذلك الذين صار لديهم ذهب باتوا يخافون على هذا الذهب إذا حملوا أن يسرق إذا كان زو أن ينبش أليس كذلك؟ جاء بعضهم بفكرة إيه؟ أول بنك بدائي أعطونا هذا الذهب نخزنه لكم لدينا حراسات قوية بسيوف وخناجر يمكن إيه أن تحفظ لكم هذا مقابل إيه؟ مقابل عمولة بسيطة على التخزين طب كيف أضمن؟ أعطيك سنداً أعطيك سكا أوقع عليه أنا البنك بأن إيه؟ بأنك أودعت عندي كذا وكذا هذا الصك مهم جداً جداً هذا الصك سيستحيل بعد ايه؟ قليل ايها الاخوه الى إيه العمله إيه؟ الورقيه، البنك نوت يعني، لانه هذا السك ماذا هو؟ هو سند بالايداع، سند بانك اودعت لدي كذا وكذا من الذهب. تستطيع بهذا السند ان تسترجع الذهب. نفس الشيء توسعت الفكره، صار لدينا ماذا؟ العمله الورقيه التي تساوي ماذا؟ تساوي ذهبا، في الحقيقه هذه هي. بدل ان تحمل الذهب انت، تحمل هذه العمله الورقيه المغطاه كما يقال يعني. كفرت باي يعني مغطاة مغطاة بالذهب طبعا مئة من هذه العملة مثلا تساوي نفترض إيه مثلا إيه أونس أو أونصة يعني 28.6 جرام من الذهب مئة مثلا من هذه العملة مئتان من هذه العملة تساوي إيش أونصة واحدة 28.6 جرام مثلا هذه الأونصة جميل جدا باقي الأمر على هذا هذا شيء طيب وعملي جدا ولم يحدث مشكلات حقيقية لم يحدث مشكلات حقيقيه ايضا لكي نفهم البدايه جيدا في الولايات المتحده الامريكيه التي طبعا هي الاساس والراس ايها الاخوه الذي انتج كل هذه المشكلات التي تعانيها البشريه الان والتي ستعانيها غدا وقد يكون هذا الغد قريبا جدا ان لم يكن غدا غدا فبعد غد او كان او كأن قادي كما قال الشاعر المصيبه يعني حاله حاله كل الخبراء يجمعون على هذا طبعا والحروب والنزاعات وإثارة الحروب هنا وهناك أه؟ هي حلول وقتية تؤجل الانهيار الكامل للدولار طبعا للاقتصاد الأمريكي وإذا انهار الدولار ينهار الاقتصاد العالمي لأن كل العملات العالمية بطريقة أو بأخرى مرتبطة بالدولار كيف تم هذا؟ كيف تم استغفال الحكومات طيب؟ يتم استغفال الشعوب من أمثال مفهوم نحن مش فاهمين شيء في الاقتصاد وعلم ليس علما عبقريا يعني أينشتاين حين أراد أن يتخصص وهو يقدر قدراته قال أدرس اقتصاد قال سهل جدا تافه ترايفل ساينس قال علم تافه هذا ما ينفعش أضيع نفسي أينشتاين في الاقتصاد طب أدرس فلسفة قال صعب جدا فلسفة صعب علي فيلسوفي أخذ فيزياء قال بين الاثنين ليست في صعوبة الفلسفة وليست إيه في تفاهة علم سهل هذا الآن هذا من خلال هذه الخطبة ستفهمون القصة هذه سنصبح إيه من واحد على مليون تعون إيه كنز إن شاء الله حنزيد هؤلاء الملايين بسهوله، عمليه ليست ايه معقده، لكن طبعا كما قال ايه ماينر نفسه قال التعقيد متعمد، purposely <applause> كومبلكس قال. قال هو تعقيد مقصود، <applause> يعني مهدوف اليه، اريد ان يبدو الامر معقدا حتى ترتعب انت ولا تقترب، تحاول ان تفكر تحاول ان تفهم وبتفكر انه هذه طبيعه الامور ولازم تستمر هيك، ما بتستمرش